بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بحضراتكم جميعا مرة تانية. معكم الدكتور محمد عفيفي، وإن شاء الله نتكلم في موضوع جديد من موضوعات الفوتوشوب. لو حابب تستكمل معانا موضوع الكالر كوريكشن في الفوتوشوب وإزاي نقدر نعدل على ألوان الصور، خليكم معانا ونشوف في الفيديو دوت بقية الخيارات اللي مكناش اتكلمنا فيها في قائمة adjustment اللي موجودة من image في برنامج الفوتوشوب. اتكلمنا في الفيديوهات السابقة عن ضبط مستويات اللون في الصور الفوتوغرافية، والنهاردة هنكمل بقية الموضوع. وأول خيار موجود عندي هو هنا خيار الإكسبوجر. الإكسبوجر ده بكل بساطة المهتمين بالتصوير الفوتوغرافي بيعرفوا إن الكاميرا المفروض إنها بتاخد زمن معين في تعريض المادة الحساسة، أو زمان كان في الفيلم الحساس اللي هو المفروض في التصوير الفوتوغرافي كان المفروض إن هو ياخد فترة معينة في تعريضه بالضوء قبل ما الشطر يبتدي يقفل ويلتقط الصورة. فالزمن دوت هو اللي بيخلي الفيلم يتأثر بكمية الضوء ويسجل الصورة الفوتوغرافية. لكن في التصوير باستخدام الكاميرات الديجيتال أصبحنا بنستعين بحساسات ضوئية رقمية موجودة داخل الكاميرا بتكنولوجيا طبعا مختلفة تماما عن التصوير الفوتوغرافي، لكن هو طبعا بيحاول يحاكي نفس الموضوع التقليدي في التصوير الفوتوغرافي الأفلام الحساسة. زمن التعريض ده بيأثر على الصورة، فطبعا زمن تعريض المادة الحساسة أو الخلايا الحساسة اللي موجودة في الكاميرا الديجيتال للضوء. الضوء دوت أكيد بيبقى ليه مصدر، المصدر ده بيبقى ليه مسافة أو بعد عن المشهد بتاعي، كمان بيبقى ليه قوة معينة، كمان الزمن اللي أنا بترك الكاميرا بتتعرض للضوء فيها أو العدسة بتاعة الكاميرا بتاخد كمية ضوء فيها، برضو دوت بيفرق معانا في التصوير. محتاجين ان احنا نقرا شويه عن التصوير عشان نقدر نفهم يعني ايه اكسبوجر. لكن بصفه عامه خلينا نروح كده على ادجستمنت واخد منها اكسبوجر. لو خدت اكسبوجر هجد ان انا عندي في بريسيتس موجوده عندنا هنا، هو واقف على الديفولت، لكن انا ممكن اخد -1. معنى كده ان هو قلل زمن التعريض لمده واحد سكند او 1 ثانيه. في عندي كمان هنا -2، في +1 وفي +2. وهنلاحظ مع بعضين هنا لما انا باخد في البلس قيم البلس بيزيد الاضاءه في الصوره، معنى كده ان الصوره خدت اضاءه اعلى. لما اخليها 1 برضو الصوره بقت واخده اضاءه اعلى. خليها -2، لا شوفوا معايا الصوره اصبحت معتمه الى حد ما، وهنا بقت معتمه برضو بطريقه ما. انا المفروض اني الاحظ كمان ان اللي بيتغير عندي هنا هو الخيار بتاع الاكسبوجر او التعريض. ممكن ارجعه تاني لقيمه الزيرو، او اكتب هنا كده 0 على طول. خلاص هي رجعت زي ما كانت. نروح تاني نفتحها من هنا. في كمان عندي هنا اوفست لايه؟ اوفست لازاحه لايه او تحريك لايه؟ تحريك لمصدر الضوء بتاعنا. ممكن مصدر الضوء يقرب، ممكن مصدر الضوء يبتدي يبعد شويه عن المشهد بتاعي، ودي النتيجه اللي احنا شايفينها لو انا بعدت المصدر او قربت. كمان في عندي الجاما كوريكشن. الجاما كوريكشن هي كمية الإضاءة اللي خارجة من مصدر الضوء نفسها. ممكن طبعا زي ما احنا عارفين ان مصدر الضوء اللي انا بصور بيه ممكن تكون إضاءته أعلى وممكن تكون إضاءته أقل. الخيارات اللي موجودة هنا كلها تقدر تساعدك في انك تتعامل مع الخيارات التعريض او الاضاءة اللي انت بتعرض ليها المشهد بتاعك. اذا كان فيها اي مشكلة تقدر تعدلها من الاكسبوجر. في عندي هنا طبعا بريفيو ممكن نبتدي نتعامل معاه. ممكن اخد انا من هنا كده برضو بعض الاجزاء اللي انا ابتدي اعاير على اساسها. زي ما احنا شايفين هنا في سامبل ان ايمج تو سيت بلاك بوينت اهو، عشان ابتدي اعمل سيت للبلاك بوينت اهو. ممكن اروح في نقطة سوداء، وعشان اعمل سيت للميد تون او الجريز الرماديات اهو، ممكن اشوف في درجة هنا عندي مثلا متوسطة، ممكن اعتبر ان الدرجة المتوسطة هي دي مثلا اهي. وكمان في عندي درجة ل اكتر لون ساطع موجود عندنا، او ممكن اخد مثلا كليك هنا كده. ممكن من خلال اني اظبط درجات الاضاءة بتاعتي او درجات الظلمة او درجات الميد تون اللي موجودة عندنا من خلال الايدروبر او القطرات اللي موجودة عندنا هنا. إضافة إلى إني أقدر أحدد من الخيارات اللي موجودة هنا الخاصة بالإكسبوجر والأوفست والجاما كوريكشن، ونقدر نحدد ونعدل زي ما إحنا حابين. الخيار اللي بعد كده في الإيمج أدجستمنت هو الفايبرانس. والفايبرانس هنا في حاجة مهمة جدا، هي إني أقدر أزود ساتوريشن
لكن الساتوريشن ممكن يوصل لانه اللون يبقى لاسع كده او يبقى فيه لسعات. لكن لو انا زودت من الفايبرنس، لاحظوا معايا بيبتدي الساتوريشن بتاع اللون يزيد، ولكن تقريبا بنفس القيمه بتاعه الساتوريشن، ما بيوصلش ابدا ل 100% من الساتوريشن. 100% فايبريشن ايكوال 50% ساتوريشن. يبقى من هنا اقدر اعدل اذا كان اللون فيه نوع من البهتان ومحتاج ان هو يبقى بريليانت اكتر او لامع او زاهي، اللون يكون الوان الصوره بتاعتي زاهيه، اقدر استخدم الفايبرنس. لكن لو هستخدم الساتوريشن استخدمه بحذر، لان زي ما قلت لكم الساتوريشن ممكن يلسع الالوان في الصوره. لو تقدر تستخدم الاثنين مفيش مانع، لو انت حابب تستخدم الاثنين مع بعض مفيش مانع. يبقى من الفايبرنس انا اقدر اعمل تعديل للفايبرنس وكمان للساتوريشن. الخيار اللي بعد كده عندي في قائمة adjustment عندي حاجة اسمها hue saturation، ودي مهمة جدا جدا جدا، عندنا بنستعملها كتير قوي. في عندي البريسيت هنا default، ممكن اخد سانيتون في increase saturation more، في عندي هنا increase saturation. يبقى دي كلها خيارات جاهزة انا ممكن استعملها في التعديل، لو في واحد منهم مناسب بالنسبة لي مش هيبقى فيه اي مشكله. طبعا زي ما احنا شايفين في بعضهم بيديني كمان تاثيرات مبتكره نحتاجها في التصوير الفوتوغرافي اللي ممكن نستعين بيها كتير. انا هرجع عند الديفولت، خليني هنا كمان ابص بقى على المكان اللي هنا ده، عندي هنا ماستر. يعني دلوقتي التغيير اللي هيتم هنا يبقى بيأثر على الماستر. الماستر يعني ايه؟ يعني كامل الصوره وكامل الوانها، كامل الصوره او كامل الملف بتاعي وكامل الوان. لكن ممكن انا اختار الريتس فقط او الالوان الاحمر فقط هي اللي بتتغير معايا. هنلاحظ مع بعض هنا الالوان اللي فيها درجه احمر هي فقط اللي بتتغير معايا، او ممكن اختار اليلوز او ممكن اختار الجرينز او ممكن اختار السيانز او البلو او الماجنتا. زي ما احنا شايفين هو تقريبا واخد انظمه الار جي بي، كمان السي ام واي كي موجودين معايا، لان احنا قلنا قبل كده انهم انظمه متبادلين مع بعض، هم بيتبادلوا الادوار مع بعض بحيث ان هم يحققوا لي او يطلعوا لي كل الالوان، او زي ما قلنا النظام دوت بيوصلني لدوت والاثنين متكاملين مع بعض. هو عشان كده مديني الخيارات بالكامل اللي موجودة هنا في هيو ساتوريشن، نقدر نحدد ايا كان درجة اللون او درجات اللون اللي احنا محتاجين نغيرها فقط نقدر نستخدمها. لكن انا بقف عند الماستر تاني، وبصوا معايا هنا انا عندي 3 خيارات، عندي الهيو والساتوريشن واللايتنس. اللايتنس زي ما احنا عارفين هي الاضاءة، ولو زودت الاضاءة 100% يبقى كده هيطلع ابيض، لو نزلنا كمان الناحية دي كده هيديني الماينس 100% هيديني اسود. نرجع تاني هنا نخلي دي زيرو. ساتوريشن اللي احنا لسه كنا بنتكلم عنها وهي التركيز. اما زود الساتوريشن زي ما انتم شفتوا معايا هناك كنا بنعمل الفايبرنس او بنغير في الفايبرنس، ما كانش بيحصل لسعات زي اللي احنا شايفينها هنا دي في المنطقه. لكن الساتوريشن ممكن يعمل عندي لسعات ويعمل مشاكل في الصوره، لازم نكون حريصين واحنا بنتعامل معاه. لاحظوا بقى معايا كمان هنا عندي المسطرتين اللي تحت دولت هم تقريبا الالوان اللي موجوده على دايره الالوان، اللي على حافه دايره الالوان. نرجع تاني عند الصوره بتاعتنا، احنا قلنا قبل كده ان الالوان بتاعتي لو انا مشيت على محيط الدايره دي هي تقريبا كل متغيرات الالوان. لو بدات من عند الريد مثلا الف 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 كده اروح للاورنج الاول، بعدين اليلو، بعدين اللاين، بعد كده الجرين، التركواز، بعد كده السيان، وهكذا لحد ما اوصل تاني ارجع للريد. فلو رجعنا عند الصورة بتاعتنا نشوف كده معايا ادي الادجستمنت وفيها الهيو ساتوريشن. ومن الهيو ساتوريشن لو نبص كده مع بعض هنلاقي المسطرة دي هي تقريبا اللي احنا كنا بنتكلم عليها مرة، بس هي هنا بادئة من اللون التركواز دوت تقريبا. المسطرتين دولت هنلاحظ ان انا لو غيرت هنا في واحدة فيهم ثابتة وواحدة متحركة. ايه هي الثابتة؟ الثابتة هي اللي فوق. اللي فوق هي الالوان اللي موجودة بالفعل في الصورة دلوقتي. هو عايز يقول لك انك لما تغير كده يبقى اللون اللي موجود في الصوره فوق هنا، يعني مثلا الاحمر المفروض انه دلوقتي بعد التعديل اصبح يقابله اللون البنفسجي او درجه البنفسجي اللي هنا. ده معناه انك لازم تكون فاهم من المسطرتين اللي تحت دلوقتي انك اللون اللي انت بتغيره في الصوره بتاعتك ممكن تتعرف عليه من خلال المسطره اللي موجوده تحت اللي الالوان بتتغير فيها. يبقى احنا فهمنا كده المسطرتين دول خاصين بيه. هنا عندي في هاند صغيره كده كليك اند دراج ان ايمج تو موديفاي ساتوريشن، يعني ممكن انت بالعلامه دي تروح تعمل كليك ودراج عشان تعمل موديفاي للساتوريشن. لو جينا هنا نغير ادي بيروح ويجي معايا، هو هنا بيبتدي يعمل موديفاي للساتوريشن في القيم اللي موجوده عندك. حاول انت توصل في مكان معين وتبتدي تشتغل عليه زي ما انت عايز. طبعا كمان عندي هنا القطاره، والقطاره دي بتبتدي زي ما احنا شايفين حددت لي موقع معين على دايره الالوان، قيمه معينه او
قدر معين من الالوان ممكن انا ازود القيمه دي لما اخد القطاره اللي بالبلس. هنلاحظ ان دوت بيوسع اكتر اهو. ممكن كمان اخد كده، نلاحظ ان هو بيتغير. ممكن اعمل ماينس يعني اشيل منه، هنلاحظ ان المساحه بتاعتي او النطاق بتاعي اللون اللي انا محدده بيقل. يبقى التغييرات هتبقى موجوده على المنطقه المحدده فقط من خلال الاي دروبرز اللي موجوده معايا هنا. في عندي هنا كلرايز، ممكن هو كلرايز يعني يخليهم كلهم بقى جايين من كاست كده واحد او درجه لون واحده. يعني في افكت كده احنا بنضيفه على الصور حتى عشان نطلع مثلا احساس القدم دوت. ممكن اخد الدرجه دي او احمرها شويه كده مثلا، يديني احساس بالقدم ده امتى لما اشتغل على الكلرايز. لكن لو شلت التشيك اللي هنا هترجع الالوان على الطبيعي. يبقى دي بكل بساطه كانت هيو وساتوريشن. الهيو بنغيره من هنا والساتوريشن طبعا، وعندي قائمه ثانيه اللي هي الفايبرنس معاها برضه الساتوريشن، واللايتنس بنقدر نعدل عليه بالطريقه اللي احنا شفناها. يبقى دي كانت الخيار اللي بعد كده اللي هو الهيو والساتوريشن. في عندي هنا الكالر بالانس. الكالر بالانس هنا لو عندك مشكله في صوره، انا لو عندي هنا مثلا درجات الازرق كتير ممكن احمرها شويه اوديها ناحيه الاحمر. لو انا شايف ان هي الازرق مثلا محتاج يصفر شويه اوديه ناحيه الاصفر، او الازرق محتاج يزيد شويه، يبقى انا كده بقدر اعالج الصوره لو فيها لون زياده. طبعا التاثير بتاعي كله بيتم هنا على الميد تون. تقدر تخلي التاثير على مناطق الشادو، وتقدر تخلي التاثير على مناطق الهاي لايت. وهنا في بريسيرف الليمينيستي، يعني حاول ما تاثرش على الاضاءه بتاعتك وانت بتغير الالوان. هنعمل اوكي، لكن هنروح صوره ثانيه نشوف مثلا صوره زي دي. انا عندي هنا في درجات كتير جدا، انا حاسس ان الصوره دي فيها لسعه كده من اللون الاحمر. لو دخلت على ايمج وخدت منها ادجستمنت، وبعد كده اخترت من adjustment الكالر بالانس، الاحمر ده زياده عندي، يبقى بالتالي انا لو رحت ناحيه الاحمر يبقى احسن؟ لا طبعا، انا كده بزود درجات الاحمر. انا عايز اروح في الاتجاه المعاكس عشان الصوره تظبط معايا. هنلاحظ ان الصوره بتبتدي تظبط معانا بالطريقه دي. ممكن مثلا لو في الاتجاه الاخضر شويه، او في اتجاه البنفسجي شويه، ممكن او في اتجاه الازرقات شويه. ابتدي انا بشوف الصوره محتاجه مني اعمل ايه بالظبط، بحيث ان انا ابتدي احصل على النتيجه الصحيحه للالوان اللي موجوده عندنا من خلال الكالر بالانس اللي موجود هنا. بلاك اند وايت استخدمناه قبل كده وشرحته لكم في فيديو سابق. فوتو فلتر يقدر يديني نفس الاحساس بتاع الكالرايز. نشوف كده عندي ادي فوتو فلتر اهو، نفس احساس الكالرايز ممكن نضيفه. او انا استخدمت مثلا كالر هنا، مديني اهو كاست كده للون بتاعي اللي انا استخدمته من هنا ده. ممكن اضغط عليها كليك عشان يفتح لي الكالر بيكر، لكن هيكون جواها فوتو فلتر كالر، واختار اللون اللي انا عايزه اهو. يبتدي يديني فوتو فلتر للنيم اللي موجود عندي او للصوره اللي موجوده عندي. بعد كده عندي تاني في شانل ميكسر. ادي الشانل ميكسر بتاعتي، ممكن ابتدي اعمل دمج الالوان اهو. عندي كام شانل، ريد وجرين وبلو اللي هم الار جي بي. ده لو كنت انا شغال على ريد ممكن اعمل الجرين، ممكن اعمل البلو. اختار اللي انت حابب تعدل عليه. الكونتراست بتاعك ممكن يزيد ويقل. نقدر نغير كمان هنا. في عندي اعدادات ثابته كده جاهزه ممكن استخدمها سريعا كده، كلها طبعا زي ما احنا شايفين بلاك اند وايت، يعني كلها تديني تاثيرات للبلاك اند وايت. استخدم اللي انت حابه بحيث انك تطلع النتيجه المرجوه بالنسبه لك. اوكي، يبقى كده شانل ميكسر. في كلر لوك اب برضه هنا بيحاول يعالج المشاكل اللي بتظهر من الكاميرات. وهنلاحظ معانا ان موجود عندي هنا اسماء وموديلات كتير جدا من انواع الكاميرات اللي احنا بنلتقط بيها الصور. فلو انت عارف الكاميرا بتاعتك وعارف ايه عيوبها بالظبط، هي الشركه منزله البيانات دي للفوتوشوب مسجلها عنده عشان يعدل الصور بتاعته، او الكالر كوريكشن بتاع الصوره اللي ملتقطه بالكاميرا دي هتكون بالطريقه الفلانيه. وطبعا في بعض الاعدادات التانية اللي هي بتدي كمان زي تاثيرات للصور اللي متاخده من الكاميرات دي. عندي هنا ابستراكت. طبعا لو انت عايز تعمل لود من مكان تاني تبتدي تعمل تدريج للالوان او تعالج الالوان بطريقه من ملف اخر. يعني في ديفايس انديكت، لو انت عندك ديفايس اصلا مرتبط او متصل بالكمبيوتر، يبقى انا عندي اكتر من خيار هنا ممكن استخدمهم عشان اعدل على الصور. كل دي خيارات يعني في العاده حاجات جاهزه بتنزلها الشركات وبتتغير وبتنوع مع الوقت، وكمان دايما بتتحدث وتتجدد بمرور الزمن. خلينا نروح تاني هنا نشوف. احنا كده خلصنا المجموعة دي. المجموعة دي احنا قلنا هنا في انفيرت. هنا بقى دي مجموعة التأثيرات. ادي التأثير لما نعمل انفيرت. نروح نشوف التأثير اللي بعد كده. هنا المجموعة هنا كلها وسترايز، ومعايا وسترايز هنا. دي الليفلز، انا بقلل ليفلز الالوان اهي. كل ما اقللها كده تبتدي تديني الشكل اللي احنا شايفينه ده. ودي تأثيرات يا جماعة. ثريشولد اهي،
هتبتدي تديني الصورة بتأثير الأبيض والأسود كده. ممكن أروح ناحية الوايت، ممكن أروح ناحية البلاك، لكن هي اتقلبت خلاص بقت أبيض وأسود فقط، مفيهاش أي درجات أخرى. في عندي تأثير آخر هو الجريدينت ماب، ممكن يضيف هنا تأثير تدرج لوني معين على الصورة بالطريقة دي. ريفيرس ممكن نعكسه. كل دي زي ما احنا شايفين تأثيرات تحتاج ان انا اجربها عشان اشوف ايه المناسب بالنسبة لي. في كمان هنا سيلكتيف كولر، ممكن اختار اللون، ابتدي اعدل عليه. برضه هنا في عند الريد والجرين والصيان، ابتدي اعدل. طبعا التعديل بيكون من خلال صيان، ماجنتا، يلو، بلاك. ابتدي انت تعدل زي ما انت عايز. في كمان هنا كاستم اهي، يعني بنتعامل مع كاستم ديفولت. كل دي تأثيرات ممكن تغير في التصميم، شوف ايه المناسب بالنسبة لك وابتدي تغير فيه. في عندي كمان هنا الفاريشنز، والفاريشنز دي يعني فيما بعد بقت كمان ممكن تكون مش موجودة. الفاريشن هنا عندي الاوريجينال، وعندي هنا الكارنت بيك، يعني التعديل اللي انا عملته بعدين. انت دلوقتي بتغير على الميد تون ولا الشادوز ولا الهايلايت ولا الساتوريشن، حدد اللي انت عايزه. الفاين هنا يعني التعديل يكون ادق او يكون ابسط، يعني يبقى درجة درجة، ولا يكون التعديل كبير جدا او يكون تأثيره ضخم قوي على التصميم. ممكن هنا ازود الريد، او هنا مور ريد، وهنا مور سيان، وهنا مور بلو، وهنا مور ماجنتا، هنا مور جرين، هنا مور يلو، هنا كمان داركر ممكن اغمق، وهنا ممكن لايتر. وده الكارنت بيك المفروض اللي هو الاعداد الجديد بتاعنا، وده الفرق ما بين الاوريجينال واللي انت عدلته. لو عجبك هنا اعمل اوكي، لو ما عجبكش خلاص شوف اعمل خيار اخر. دي تقريبا في كمان غالبية التأثيرات اللي موجودة في عندي هنا دي ساتوريت، يعني خليها كلها رماديات ينزع منها اللون تماما، يخليها فقط بس رمادي. في الكالر ماتشنج، ماتش كالر، ممكن برضو تعدل انت على الالوان كالر انتنسيتي هنا، والفيت التدخلات بتاعت اللون مع بعضها. كمان عندي هنا في الريبليس كالر، وده برضو مهم جدا لانه بيتعامل بنفس كيفية الكالر رينج من سيلكت، اللي هو برضو بيختار. في فيوزنس موجودة عندي، انا ممكن اعمل كليك هنا كده، عندي اكتر من اي دروبر اللي هي فيها بلس اللي بتعمل اد واللي بتعمل سبتراكت. اختار اللي انا بحدده هنا، ده اللون اللي انا حددته من هنا هو اللي ممكن اغير فيه الهيو بتاعه بس من هنا، او الساتوريشن بس من هنا، او اللايتنس بس من هنا. ده ايه اللي انا عملت له تحديد. وطبعا الفيوزنس زي ما قلت لحضراتكم بتزيد وتقل المنطقه اللي انا بحددها من خلال استخدام الفيوز. طبعا ده ممكن يكون مفيد قوي في حاجه مثلا زي لو انا فاتح الصوره دي وبعمل هنا مثلا ايمج، وبعدين باخد البيس كلر وببتدي انا اخد ده كده زي ما احنا شايفين بيتحدد. ممكن احدد كل الدرجات بتاعته. انا كده تقريبا حددت المناطق كلها اللي المفروض ان هي القطعات اللي الاصفر. طبعا ببتدي انزل يوز احاول اظبط التحديد شويه. طبعا احنا ملاحظين ان الكلام ده كله انا بعمله عشان ما استخدمش سيلكت، انا بحاول من خلال ده ما استخدمش سيلكت. غير كده في الالوان، نلاحظ ان قدرت اغير كل ده بدون تحديد. يبقى دي فايدة الريبليس. في الكولايز ده برضه تأثير جاهز كده بيعادل الألوان كلها مع بعضها كده. نكون تقريبا حاولنا نغطي أغلب الخيارات الخاصة بالتعديل أو الكالر كوريكشن. في عندي هنا برضه افكت تاني اللي هو HDR اللي هي الهاي دايناميك رينج خاص بالصور. نلاحظ مع بعض إن الصورة دي أصبحت دلوقتي 32 بت، يعني بياناتها هتسجل على 32 بت. هنعمل كانسل. شوفوا معايا هي أصلا كانت كام. يعني الصورة المفروض إن هي RGB بتتنفذ في 8 بت. معلومات الداتا اللونية الخاصة بيها يتم تسجيلها على 8 بت.
لكن مجرد لما نخش على الايمج بناخد منها هاي دايناميك رينج تول، هنبص نلاقي هنا اتقلب بقى 32 بت. طبعا في عندي هنا خيارات بقى متنوعة أو متعددة في الإيدج بلو، يعني يعمل سطوع كده عند الحواف، ممكن الجاما كمان تزيد أو تقل. شوفوا معايا في تأثير بيديني تأثيرات جميلة جدا الهاي دايناميك رينج ده، بس محتاج مني إن أنا أبتدي أشتغل عليه شوية عشان أطلع التأثير اللي أنا حابه. شوفوا معايا الديتيلز، بزود ديتيلز، بقلل ديتيلز لو حبيت تبقى الصورة أكثر ميوعا أو فيها بلور شوية. لو عايز أزود الديتيلز أهو بزود الديتيلز. الشادو ابتدي اغير في الشادو، قيمة الشادو والهايلايت، كل دي قيم موجودة عندي. الفايبرانس لو حبيت ان انا ازود فايبرانس، الساتوريشن، في عندي هنا كمان كيرف كمان للتونينج، يعني نحس ان هي مجمع فيها تقريبا كل الاشياء الخاصة بالكالر كده. دي النتيجة بتاعتنا. اتمنى ان نكون اتكلمنا عن كل الاجزاء او غطينا كل الاجزاء المتعلقه بالكالر كوريكشن في الفوتوشوب، والموضوع دلوقتي يكون بقى سهل على حضراتكم. ولو احنا شفنا برضو الصوره اللي احنا شايفينها قدامنا دي، حابين ان احنا دايما ناكد على اننا ما نكونش مخدوعين في الصور اللي بنشوفها. الصوره اللي احنا بنشوفها لو بص على الهيستوجرام بتاعها هنلاحظ ان فيها قيم لونيه، معنى كده ان الصوره دي حاسس ان ما فيهاش الوان، يبقى اعتقد ان في مشكله في درجات الالوان بتاعتي او في الساتوريشن. يبقى ممكن اروح على الايمج واخد ادجستمنت، ومن ادجستمنت اخد فيو ساتوريشن وابتدي ازود في الساتوريشن بتاعي. ايه اللي بيحصل معايا لما زاد الساتوريشن؟ بدات الاحظ ان بقى في هنا هي الوان وبقى في هنا لون ازرق، اصبحت الصوره مختلفه تماما. طيب لو احنا ظبطنا كده الساتوريشن بتاعنا، كمان انا ممكن اخش هنا واعمل شوف كمان الفايبرانس بتاعي، هل ممكن ازود الفايبرانس كمان شويه. ادي الصوره بتاعتنا، لو نلاحظ مع بعض كده ادي الصوره اللي في الاول احنا كنا مفكرينها انها ابيض واسود او درجات رمادي. بصوا معايا لو رحت عند الهيستوري كده، ادي صوره، دي الصوره قبل ودي الصوره بعد. طبعا الهيستوري حضراتكم عارفين ان بتسجل فيه الخطوات اللي احنا عملناها من ساعه ما فتحنا البرنامج. لو انا وصلت لخطوه معينه وحابب اسجلها عندي، ممكن اضغط هنا على حاجه اسمها الكرييت نيو سناب شوت، والسناب شوت دوت هيسجل لك واحده زي اللي فوق دي. لو ضغطنا كليك هنا كده هيسجل واحده زي دي بالظبط هنا، ودي كده معناها ان هي خطوه انت حابب ترجع لها دايما. يعني ممكن فيما بعد لما تنفذ خطوات كتيره تكون حابب ترجع لدي، مش ترجع للاصليه اللي ما اتفتحت معاك. طبعا في هنا كمان انا ممكن اعمل create new document from current status، يعني ممكن لو ضغطت هنا من الحاله اللي عليها الملف دلوقتي حاليا والتعديلات اللي انا تميتها دي على الملف، ممكن افتح منها ملف تاني جديد او ينشئ لي ملف جديد بالصوره دي. وفي هنا كمان الخيار اللي موجود عندي هنا ان انا اعمل ديليت للكارنت ستيت، يعني اي ستيت من دول انت حابب تدلتها ممكن ترميها هنا. طب انا دلت، ما انا اعمل تراجع وخلاص. انت بتعمل تراجع عن الخطوات اللي هي من تحت لفوق او من الاخر للاول، لكن لو حابب تجيب خطوه في المنتصف وتشيلها خالص، ممكن انا اجي على الخطوه دي في المنتصف وادلتها بدون ما ادلت الخطوه الثانيه اللي معايا. لكن طبعا الخيارات بس المفروض انها يتم ضبطها من الهيستوري اوبشن من هنا، أو allow non-linear history وشو new snapshot. الحاجات دي كلها خيارات ممكن تعدلها بالهيستوري بانل اللي موجودة هنا. طبعا الهيستوري بتبان منين أو تيجي منين زي ما أنا وريت حضراتكم دلوقتي، إن أنا بخش على ويندو، أي بانل مش مفتوحة معايا ممكن أدخل على ويندو وافتحها من البانل الخاصة من المنيو الخاصة بالويندو اللي موجودة عندنا في. وكده أتمنى أكون قدمت برضو جزء جديد ونكون اتكلمنا عن الخيارات الخاصة بالكالر كوليكشن بصفة عامة، وأترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.